السلام عليكم البنات، مرحبا بكم عندي ومرحبا بيا عندكم. اليوم فيديو جديد ان شاء الله. ندير معكم واحد الخلطه ديال الكحه. البلاد ملي كيبقى ينعس في الليل وتبقى يكح بزاف. انا هاد الخلطه عطاتها لي واحد صاحبتي وعطيتها للبنات اللي معايا كلهم داروها وكلهم الحمد لله. ديك الكحه اللي كتشد ديك الزعلة اللي كتشد مجهده في الليل كتنعسي كتسخني وكتبقاي تكحي. هنا عندنا غادي نديرو واحد الخلطه اللي هي ساهله ما فيها لا، كلشي كيكون في الدار. هنا البنات عندي معكم هو هذا. هنا عندي دانون هذا ديال درهم اللي كيقولوا له ديال درهم، دابا ولا ب30. عندي هذا الراس ديال الثومه حمراء، الثومه الحمراء، وعندي الطبصيل ديال هذا، وعندي هاد الحكاكه فاش غنحك الثومه هي هذه، وعندي العلقه اللي غنديرها باش غنحك نحك هاد الثومه وغنديرها في هاد الكاس ديال دانون. هنا عندي 3 ديال الكيسان ديال دانون، كل نهار غندير واحد. هذه دقه بطله الكحه اللي كتشدو في الليل ديك الزعله، ولكن ياكل ديك المعلقه ديال دانون ويكملو وما يشرب من فوق منه لا ما لا حتى شي حاجه، غير ياكل داك الكاس ديال دانون وينعس. لحقاش ديك الثومه داك دانون كيبقى في البلاصه ديال الحلق، كيبقى بحال كيبقى ملصق، كتحسي بديك السخونيه كتسخن لك حلقك وما تكحبيش نهائيا في الليل. عطيتها لواحد صاحبتي قالت لي يرحم لك الوالدين، قالت لي ما عرف شحال هذه، قالت لي وانت نعش، قالت لي ولكن الحمد لله غديروها 3 ايام. 3 ايام ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي تكونوا بخير وعلى خير. واللي بغى يزيد شي حاجه يزيد يسخن بها حتى هي، مثلا بحال البيض وديك حب الرشاد والحليب ديري حتى هو، مثلا ديره في الصباح. هذاك في الصباح ممكن تشربيه في الصباح، اللي ما كيخرجش الصباح يديروه ويشربوا. ولكن هذه ديال النعاس بغيتي تنعسي في الليل، هي ديري هاد الكاس ديال دانون وسميتو. هنا غادي نبدا معكم، غنصاوبو معكم انا هكا قدامكم. انا باقا غندير واحد. هنا البنات غادي نديرو هاد سميتو. نبداو بسم الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الحبيب، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الحبيب. هنا البنات غادي نحيدو هاد الضرس هكا ديال الثومه ولا جوج، ولا المهم اللي بغى يدير شحال ما بغيتي ديري جوج ولا ديري واحد. هنا انا غندير واحد، هو كبيبر شويه. هذا غادي نحيدو له القشره ديالته نقيوه. كلشي راه كيعرف بانه سميتو يتنقى. هاد الضرس هذا انا غير غادي نعاود معكم، اما انا درتها بالحقيقه وبريت الحمد لله، اللهم لك الحمد. هنا غادي نشدو هاد الضرس ديال الثومه هو هذا، وغادي نحكوه البنات هكا، نحكوه هكا. ولكن غتصاوبوها وتاكلوها وتنعسوا وتغطاو، ما تبقاوش تدوروا. هذه خصها تشرب وتنعسي باش ما تاكليش، باش ما تشربيش الماء فوق منها، حيت ما خصها تاكل فوق منها حتى شي حاجه. هنا هو هذا درناها، هي هذه حتى هو الصنف ديال الثومه نحيدناه. هنا غادي نحلو هاد الكاس دانون هكا، نوريكم الطريقه كيفاش تصاوبوه. هذا الكاس ديال دانون. هنا غادي نشد هاد الثومه هادي وغنخويها في هاد الكاس دانون هكا مخيره يا البنات هكا. وغادي نشدو هاد الكاس دانون هكا ونحركوه هكا، نخلطوه مزيان، خلطو مزيان ديك الثومه مزيان تخلط هكا. هي هادي هانتوما
هادي تخلطات، هادي ديرها 3 ايام، النهار الاول والثاني والثالث هكا. وغناكلوها بسم الله هكا. انا غير عاودتها معكم وصافي. انا هي في نفس الوقت حتى المعده كداويها هذه. بحال دابا الثومه اللي كضر المعده يديرها مع اللبن. تنعاودها معكم هذيك مع اللبن باش نديرهم دابا بجوج ان شاء الله. غنعاود معكم هذه. هو هذا هكا دانون، تخلطوه مزيان وكتاكلوه بسم الله. تحاولوا تاكلوه ما ديروش المذاق اللي كتغلبوا الثومه ولا شي حاجه. يحاولوا ياكلوه هكا. راك ملي كتاكلي سبحان الله العظيم كتحسي بواحد الحراره ديال الثومه كتحسي بها في حلقك، ولكن راها مهمه بزاف وفي نفس الوقت راه كداوي حتى المعده. هانتوما هكا غتاكلوه بسم الله. مع هذا فيه غير شويه نيت في نفس الوقت بحال كيبقى في الحلق. هنا البنات حنا سالينا. يلا ديروا اللايك، فعلوا الجرس يوصلكم الجديد ان شاء الله. ان شاء الله نديروا معكم واحد الخلطه اخرى ان شاء الله الرحمن الرحيم. اي حاجه بغيتوها طلبوها نصاوبها لكم ان شاء الله. وديروا اللايك وشجعونا شويه، ما تبقاوش تشجعوا غير التفاهات. ديروا لايك وبارطاجيو مع الحباب والصحاب والعائله. تنسلم على الجميع وشهر مبارك مسعود علينا. دخلوا بالصحه والسلامه والهنا ان شاء الله يا ربي، ووفقنا ان شاء الله يا ربي باش نتلاقاو ان شاء الله رمضان عاوتاني ان شاء الله الرحمن الرحيم بالصحه والسلامه يا ربي. وخليتكم على خير وتبارك الله عليكم. يلا البنات بارطاجيو، البنات بارطاجيو، البنات ديروا اللايك، ديروا ابوني. يلا السلام عليكم. نطلبوا من الله البنات الله يعافينا ويعافيكم ويعافي الجميع يا ربي، ويرفع علينا هذا الوباء ويرفع علينا هذا الشيء هذا ويخرج هذا البرد على خير وبخير. والبنات راه السم ديال البرد اللي سمعتيه كلشي كتقولي كلشي مريض كلشي مريض كلشي مجبد كلشي. الله يحفظ الله يحفظ الله يحفظ الله يدير شي تاويل الخير، الله يرفع الله يدير شي تاويل الخير. ولكن هذا الشيء ما عرفناش منين، في عيننا وعمينا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا الله البنات دوزوا بخير، دوزوا بخير إن شاء الله. نتلاقاو في واحد فيديو جديد إن شاء الله الرحمن الرحيم. يا الله السلام عليكم.